الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يبين عليه الصلاة والسلام أن من فضائل هذه الأمة ومن خصائص هذه الأمة أنها تقدم الإفطار، تعجل الإفطار، فبمجرد غروب الشمس يفطر الصائم، وتأخير السحور، وذلك مخالفة لليهود، لأنه قال عليه الصلاة والسلام: تسحروا ففي السحور بركة، خالفوا اليهود. بين عليه الصلاة والسلام أن تأخير السحور فيه مخالفة لليهود، وأن تعجيل الفطور، قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطور. بين عليه الصلاة والسلام أن الخيرية في اتباع السنة، لا في التنطع والبعد عن السنة، بل اتباع السنة كما أخبر عليه الصلاة والسلام، وأثاب على أكلة السحر وجعلها أكلة مباركة ومخالفة لليهود. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المتبعين للسنة المبتعدين عن البدعة، وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا، وأن يبلغنا وأن يوفقنا لما يرضيه عنا، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.